لو انت عروسة مدام بنوتة وعايزة جسمك يفتح من اول استعمال، جربي الوصفة الجميلة دي. بتنور الوش والجسم جدا، وكمان بتوحد لون البشرة لو عندك تصبغات بقع كلف، كمان لو عندك اثار حبوب بجد بتنظف الجسم جدا. غير كده كمان بتفتح منطقة البيكيني والاندر ارم اللي هي منطقة الفخاد او الابيتين. حلوه قوي وجربوها. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وفعلوا الجرس وشير لاصحابكم عشان يستفادوا. ويلا بينا. هنا معايا صابون، اي نوع صابون انت بتحبي تستخدميه. انا بحب استخدم في الوصفات بتاعتي صابون دف او اي صابون بيكون فيه نسبه زيوت او كريمات علشان ما يعملش جفاف للبشره. طبعا الصابونه المتاحه عندك واللي انت بتحبي تستخدميها استخدميها، مفيش مشكله. هبشر منها حوالي 3 معالق من الصابون. انا هنا بحاول اشوف كده المقدار، 3 معالق بالظبط. تمام، انا هنا حوالي 3 معالق بالتقريب. تمام. وهبدا بصوا بقى مبشور ناعم جدا، وده مهم قوي عشان يدوب معاكي بكل سهوله. هحطه بقى في طبق ويكون غويط عشان اقدر استخدم الوصفه كويس. عايزه اقول لك ان صابون دف بيدي ريحه حلوه قوي قوي للجسم وبتفضل ثابته، وغير كده كمان بتدي نضاره وتفتيح غير طبيعي. هبدا اخفف بميه ورد. هنا طبعا التخفيف ده بيبقى تدريجيا، مثلا بنحط معلقه في معلقه لحد ما نحس ان الصابون داب معايا او ابتدى يختفي معايا. فانا هنا بحط معلقه في معلقه، ولو احتجت تاني برضو هزود. بس ما تخليش الوصفه سايله، انا عايزاها بس ان انا ادوب مجرد ان الصابون كله يدوب معايا. هنا بصوا انا بحاول ان انا اقلب كويس لحد ما يختفي معايا تكتلات الصابون. زي ما شايفين كده انا بحاول اقلب جامد علشان اخفي التكتلات بتاعه الصابون، عشان لما اجي احط مكونات تانية تبقى الوصفة معايا ناعمة قوي. هنا خلاص انا على قد ما قدرت قلبت، وهبدأ ان انا اضيف عليها معلقة من النشا او الكورن فلاور. النشا او الكورن فلاور بيسحب الدهون الزيادة، بيفتح البشرة جدا، بيقلل المسام الواسعة، كمان بيدي نضارة للبشرة، ملمس بشرة غير طبيعي، بيخلي بشرتك ناعمة وصافية جدا. انا ضفت كمان معلقة، يعني ضفت معلقتين من النشا او الكورن فلاور، لان لما حطيت معلقة لقيت الوصفة خفيفة شوية، فانا مش عايزة الوصفة تكون معايا خفيفة. حطيت معلقتين وقلبي كويس. اهم حاجة في الوصفة دي ان نقلب كل المكونات عشان تبقى مندمجة وموحدة مع بعضها. تمام كده. هبدأ أضيف كمان معايا ربع معلقة صغنونة جدا جدا من البيكنج باودر، اللي هي خميرة الحلويات، أو البيكنج صودا اللي هي صودا بتاعة الخبز أو كده. هحط بس ربع معلقة صغيرة علشان لو في سواد أو غمقان في منطقة البيكيني أو الأندر أرم، أو مثلا عندك غمقان في البشرة شديد ما بيروحش بسهولة، فالبيكنج باودر أو البيكنج صودا بيفتح البشرة وبيفور السواد جدا. حطيت حوالي ربع معلقه وقلبتهم كويس. هضيف بقى معايا اي نوع كريم مرطب، مش شرط نوع اللي هو نيفيا، اي نوع انت عندك بترطبي بيه بشرتك حطي كده نص معلقه منه وقلبي عشان البشره ما تبقاش جافه، وكمان البشره تبقى ناعمه ومعاكي كده ترطيب، وبيدي للجسم نعومه طبيعيه، مش اللي هي تبقى ناشفه، ميبقاش جلدك كده ناشف او مقشر، لا يبقى ناعم معاكي. فضروري جدا انك تحطي نص معلقه من اي كريم مرطب عندك، وقلبي كل المكونات كويس. عايزه اقول لك كمان ان نيفيا فيه نسبه تفتيح، فانت لما تكون كريم نيفيا تستخدميه في الوصفه هيفتح معاكي الجسم جدا. ببدا ان انا اول خطوه بعملها ان انا احط الوصفه بتاعتي على كامل الجسم كله وبشرتك كمان. لو انت بشرتك مش حساسه بستخدمها عادي جدا على البشره. لو بشرتك حساسه اختبري الوصفه على حته كده من البشره، لان احنا حاطين فيها بيكنج باودر. نعمل بس حته كده على بشرتنا نشوف في تحسس ولا لا. لو ما فيش تحسس تقدري تستخدمي الوصفه بكل امان وما فيش اي مشكله. هنا دهنت كل الجسم زي ما انتم شايفين كده. بصوا نعومتها، شايفين انها تقيله معاكي ازاي، مغطيه من اول حته كده تحطيها على جسمك، بتسيبيها تنشف من ربع ساعه لنص ساعه تنشف خالص. وببدا بليفه مغربيه او الليفه بتاعتنا العادي، وببدا ان انا اعمل جسمي كله واخد الدش بتاعي. ببدا بقى بالوصفه الثانيه اللي هي اللي انا هعملها دي للغمقان الشديد اللي بيبقى تحت الابطين او الفخاد. حطيت معلقه واحده من الملح، وهبدا ان انا اضيف عليها ميه ورد. الملح طبعا بيعمل سكراب وبيفتح المناطق الغامقه الشديده اللي هي صعب توصلي لها، اللي بيبقى سواده شديد. وهضيف عليها ميه ورد عشان يهديلي الملح. اهم حاجه في الخطوه دي ان انا ادوب الملح تماما، ما يخليش للملح اي اثر
معايا. ده محلول انا بعمله بيطهر وبيعقم المناطق اللي هي بيبقى فيها بكتيريا، زي منطقه البيكيني، منطقه الاندر ارم، منطقه اللي هو الظهر، اي مناطق بقى في الجسم بتفرز عرق. فده بيعمل زي تعقيم او تعطير للمنطقه بتاعه الجسم. قلبي بقى كويس كويس جدا زي ما انت شايفه كده. انا على قد ما قدرت حاولت ان انا ادوب ميه الورد بالملح. تمام. هبدأ اضيف كمان عليها النشا او الكورن فلاور، وده اساسي وضروري معايا في الوصفتين لانه بيفتح جدا وكمان بيهدي البشرة. فانا حطيت معلقة وهبدأ ان انا اقلبهم كويس. لو حسيت ان هي معايا بتتقلب بصعوبة، لان النشا مع المية كده بتبدأ انها صعبة انها تتقلب شوية، بس الحمد لله اتقلبت اهي بسرعة. اهم حاجة بس نركز في التقليب. تمام. هبدأ بقى اضيف كمان عليها النشا زي ما قلنا او الكورن فلاور. فهبدأ كده، انا حطيت معلقة وبعدين حطيت معلقة تانية، لان انا عايزة القوام زي ما قلنا يكون كريمي شوية، مش عايزين حاجة تكون سايلة عشان لما تيجي تحطيها على جسمك تحطيها على بشرتك ما يبقاش الهدوم تتغرق بقى ونبهدل وكده. فهي مجرد كده معلقة في معلقة. بصوا بقى هنا ابتدت تكتل معايا شوية، مش عايزة تتقلب بسهولة، شايفين؟ فانا بحاول على قد ما اقدر، لازم اقلب، لازم علشان ادخل كله في بعضه. لو انا سبتها كده واجي حطيت حاجة تانية مش هتتقلب كويس، غير كده كمان مش هتبقى الخلطة متساوية، يعني المحلول اللي احنا عملناه على النشا مش هيبقى كله دخل في بعضه. هنا بقى هضيف معايا لبن جوز الهند. على فكرة اللبن جوز الهند ده حلو قوي بالكولاجين، كمان بيدي نضارة. لو انت هتستخدمي الوصفة لوشك او هتستخدميها لجسمك عموما هو حلو جدا، بس طبعا زي ما قلنا اي حد بشرته حساسة تست صغير علشان ما بقاش شايله ذنبه. تست صغير على البشره، والله البشره خلاص ما فيهاش تحسيسه، ما فيهاش احمرار، ما فيهاش حبوب، ببدا ان انا استخدم الوصفه بكل امان وما فيش اي مشكله. لكن اللي بشرتها عاديه مختلطه زي بقى كده وجافه والكلام ده كله بتستخدمها عادي جدا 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 وما فيش اي مشاكل، لانها بتبقى يعني حاطين حاجات خفيفه برده مش تقيله، في نفس الوقت بتدي نتيجه. بصوا انا حطيت حته كريم من لبن جوز الهند. طب لو ما عنديش لبن جوز الهند ممكن تستخدمي جوز الهند العادي، فكرته انه بيدي ريحه للمنطقه. لو هنعملها للبيكيني او للاندر ارم بتدي ريحه حلوه جدا جدا، كمان بتفضل الريحه ثابته. فعشان كده جوز الهند من الحاجات القويه في الروايح النفاذه يعني. حطيت معلقه وهبدا ان انا اقلب كويس. بردك هرجع اقول الناس اللي مش عندها جوز هند خالص حطي معلقه كريم، اقل حاجه اهو، يعني انا جبت لكم اقل حاجه. اي كريم مرطب حطي، او اي لوشن جسم حطي معلقه، وهبدا ان انا اقلبهم. بصوا تقلبوا معايا بكل سهوله، شايفين؟ تمام. عايزه اقول لك الوصفتين دول قسما بالله حلوين جدا يا بنات. لو انت عروسه اعمليها قبل فرحك بمجرد شهر كده، يومين كل يومين في الاسبوع، يعني مش هتستخدميها اكتر من 8 ايام وتفرجي على الجمال. الوصفتين دول حلوين قوي. عروسه بقى متجوزه عايزه في نضاره في المنطقه دي، افضلي استخدميها لحد ما تلاقي المنطقه ابتدت اصلا تديكي نتيجه مرضيه انت مرضيه بيها. ببدا افضل حاطه الوصفه زي ما انتم شايفين واعمل اسكراب زي ما انتم شايفين كده، وبسيبها من 10 دقايق لربع ساعه، وببدا ان انا اغسلها بميه عادي من الحنفيه، وببدا ان انا ادهن اي نوع كريم بقى مرطب يدي ريحه حلوه كده، يدي انتعاش، يديكي كده نضاره، حاجه رهيبه جدا. جربوها هتعجبكم، وهستنى كومنتاتكم تقولوا رايكم فيها ايه. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وفعلوا الجرس وشيل لاصحابكم عشان يستفادوا ويوصل لكم فيديوهاتي اول باول.